حبايبي، شلونكم؟ ان شاء الله مرتاحين. هذا صدر دجاج راح اسوي وياكم اليوم مطبق بتمن، ويا فلفل بارد وبصل وجزر وطماطم. راح اضيف البصل والفلفل. بسم الله الرحمن الرحيم. حبايبي، شوية ذبلته وراح اضيف الصدر مال الدجاج، غسلته صفيت. حبايبي، راح اضيف البهارات، هاي بهارات همينة مال تمن، مال كبسة، شوية دارسين، شوية نمو بصرة، بس انتم حطوا وحدة كاملة، لا تخلون مطحون، خلوه كامل. فلفل اسود مطحون، بهارات ماجي. بهارات ماجي قليل. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وآل محمد. حبايبي، وهذا جزر مفرسته اني، سيروح يقبل وين في البخار ويقبل. حبايبي، ضفت الطماطم، راح احط لها هسه رشة ملح. ليمون، فلفلة حارة صغيرة لأن ما يحبون الحر هواي. راح أضيف التمن، غاسلته ومنقعته، انتم حسب تمنكم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وآل محمد. حبايبي، قلبته منا لما ينشف وارجع لكم. حبايبي، نشف، نصيته يعني هدرته، وراح اضيف عليه شوية كرفس، معدنوس، ضفت عليه شوية نعناع، نعناع يابس او نعناع ترف عندكم، اي شيء عندكم. فوق بالأقل يجي البخار على الكاميرا، شوفوا شلونه. صراحة مقدمة وياكم وتشوفون. حبايبي، وهذا غداني. تعالوا احنا نشوف، اراويكم ايش شفته اليوم. اللهم يعطيكم الصحة والعافية، ويستر على كل بنية شابة، ويستر على كل من ولد شاب، يفتحها بوجهه وما يضر أحد يا رب العالمين. من قلب وحدة نظيفة، الله العظيم.